طاقتك الداخلية لا تقدر بثمن. إن في العمق الروحي لكل إنسان نبع من الحياة لا انقطاع له. هذه الطاقة هي الطاقة الأكثر أمانا للإنسان، وهي جوهر الروح، وهي من أنقى أنواع الطاقة على الإطلاق. هي كالدرع تحمي الإنسان من كل شر. إن تنمية هذه الطاقة أمر ضروري، ولتنميتها بشكل فعال لابد أن نعرفها وندركها بشكل جيد، فهي منبع من الخير لا انقطاع له. هل سألت نفسك عن مصدر الحياة؟ إن البحث عن هذا الأمر سيقودنا إلى جوهر الروح، كما أنه في داخل كل مخلوق ينبوع من الحياة، فالإنسان لا يمكن له أن يحيا دون أن ينبض قلبه للحياة باستمرار. وما أن تذهب الروح يموت الجسد. إن طاقة الروح لها القدرة الكامنة على إعادة هيكلة الجسد والمحافظة عليه، فهي المسؤول الأول عن حياة كل جزء من أجزاء هذا الجسد. الروح ترسم ملامح الإنسان، فالروح الطيبة تسكن أجسام الناس الذين تظهر عليهم ملامح الطيبة، فتكتسب الروح جوهرها من طيبة كل إنسان. وكلما زادت طيبة قلب الإنسان كلما تبلور جوهر روحه وظهرت ملامح الإشراق على وجهه. الروح تعمل على عكس الجمال الداخلي للخارج. وجوهر الروح يبنى على 3 أركان: الركن الأول وهو الفكر، والركن الثاني هو صفاء النية، والركن الثالث هو الفعل، وهم جميعا 3 نقاط تستند عليهم الروح في بناء جوهرها. والركن الأول والذي هو الفكر هو المحرك لباقي الأركان، فالتفكير السليم يؤدي إلى نية سليمة وفعل سليم، والنية تأتي بعد التفكير وليس قبله لتبرهنه وتثبته، وهي الدافع للعمل. وكلما كان التفكير ثابتا كلما ثبتت النية ونجح العمل بها، والنية تكتسب صفاءها من التفكير وتعكسه على العمل. لا يمكن أن يقام العمل دون نية، والنية لا توجد دون التفكير بالعمل، فهي الرابط القائم بينهما، وشكل العمل هو الناتج الحقيقي للتوجه الفكري. ولتقترب من جوهرك الداخلي لابد أن ترفع من مستوى تركيزك بانتقاء أفكار جيدة مترابطة ومتناسقة تساعد في الربط بينك وبين طاقتك الداخلية بشكل وثيق. هنالك طرق متعددة اعتمدها الكثيرون ممن امتلكوا صلة روحية وثيقة، ومن أحد هذه الطرق إقامة جلسات تأمل يسودها الهدوء في محاولة لخلق تواصل فكري تام مبني على تسلسل فكري نمطي داخلي يقودهم إلى أعماق العقل. وكانت النتائج مبهرة. وهنالك طرق أخرى من مثل إقامة صلات وصل وثيقة بين الإنسان والبيئة المحيطة به معتمدا على قوة الإدراك العقلي الحسي ومطورا لجميع حواسه الإدراكية. أما النمط الثالث فهو النمط الإلهي، وهو يحتاج إلى عزلة تامة للأشخاص الممارسين لهذا النمط من التأمل، وهو قائم على المعرفة بقواعد علمية تحاكي النظام الكوني النمطي العام، وتستدعي التوحد الفكري الروحي النفسي. وهذه حالات متفردة يمكن العمل عليها للوصول إلى أعلى مستويات من
أساسيات التواصل الروحي التام. وقد ساهم هذا النمط في التواصل من زيادة للقدرات العقلية الحسية للناس القائمين على ممارسة هذا النوع من التأمل الروحي. ومن يقدر على الوصول إلى هذا المستوى من التواصل فإنه سيكون قادرا على التحرك بحرية في المجال الروحي داخل النظام الكوني بأكمله، فيطلع على ما لم يطلع عليه أحد، وهذا يتناسق مع ارتفاع طاقته الروحية في كل جلسة من جلسات التأمل. فاعمل من أجل نفسك على تطوير طرق للتواصل الروحي العقلي، وتأمل في داخلك ستجد المفتاح لذلك. كن على يقين بأن الروح التي تسكن الجسد تمتلك قدرات لا حدود لها، فهي روح الله، وافعل الخير لتجده.